سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع مناقب عثمان بن عفان رضي الله عنه. إخوة الإيمان، نتحدث اليوم عن رجل حكم المسلمين بالعدل والإحسان، وسار فيهم سيرة سيد الأنام، فكان كصاحبيه أبي بكر وعمر علما وهدى وتقوى. إنه عثمان بن عفان، إنه عثمان الحياء، إنه عثمان البذل والتضحية بالنفس والنفيس. ولقد جمع الله لعثمان من الفضائل ما جعله حقا أن يكون في الدرجة الثالثة من الخلفاء الراشدين. فلقد تزوج بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم رقية، فلما توفيت زوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم أم كلثوم. فلما توفيت في صحبته قال صلى الله عليه وسلم: لو كان عندنا أخرى لزوجناها عثمان. يقول الإمام الحسن البصري رحمه الله: إن عثمان سمي ذا النورين لأنه جمع ابنتي نبي ولا نعلم أحدا جمع ابنتي نبي دونه. إخوة الإيمان، ومما يدل على مناقب عثمان ما رواه أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فاستفتح رجل فاستأذن بالدخول، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة. ففتحت له فإذا هو أبو بكر، فأخبرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم وبشرته بالجنة، فحمد الله. ثم استفتح رجل واستأذن بالدخول، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة. ففتحت له فإذا هو عمر رضي الله عنه، فقلت له بما قال النبي صلى الله عليه وسلم، فحمد الله. ثم استفتح رجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. ففتحت له فإذا هو عثمان بن عفان، فأخبرته بما قال النبي صلى الله عليه وسلم، فحمد الله، ثم قال: الله المستعان. إخوة الإيمان،
إن عثمان بن عفان رضي الله عنه كان صاحب ثروة عظيمة وجاه في قريش، لكنه استعمل ماله لإرضاء الله سبحانه. يقول عبد الرحمن ابن خباب بن الأرت: شهدت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحث على جيش العسرة، فقال عثمان: يا رسول الله، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حث رسول الله صلى الله عليه وسلم على جيش العسرة، فقال عثمان: يا رسول الله، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حث رسول الله صلى الله عليه وسلم على جيش العسرة، فقال عثمان: يا رسول الله، علي 300 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المنبر وهو يقول: ما على عثمان ما عمل بعد اليوم. إخوة الإيمان، قال النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام: من يشتري بئر رؤمة فيكون دلوه كدلاء المسلمين فيها وله خير منها في الجنة. فاشتراها عثمان بخاصة ماله، رواه البخاري. فاشتراها عثمان وأوقفها للمسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز جيش العسرة وله الجنة فجهزها عثمان. إخوة الإيمان، إن عثمان رضي الله عنه لم يكن سباقا في سبيل الإنفاق فقط، بل كان زاهدا عابدا خاشعا، كان يتلو القرآن وكان لا يمل من تلاوته، وكان يقول: لو أن قلوبنا طهرت ما شبعت من كلام ربنا. وكان رضي الله عنه صاحب حياء، وقد شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الصفة العظيمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن ما حصل لعثمان رضي الله عنه في آخر حياته من قتله من الخوارج، حيث حاصره الأوباش الظلمة في داره، فعرض عليه الصحابة أن يدافعوا عنه، فمنعهم وأمرهم أن ينصرفوا، لأنه كان يعلم أنه هو المقصود دون غيره، فأمرهم أن ينصرفوا، ودعا بمصحف فبدأ يتلو القرآن، فقتل. ووجد الصحابة أن دمه قد سقط على قوله تعالى في سورة البقرة: فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فبكته النساء وبكاه الصحابة، وكان هذا الخبر فاجعة على الأمة. وإن عثمان رضي الله عنه من إنجازاته العظيمة أنه جمع الأمة الإسلامية على حرف واحد في المصحف، وكان سبب ذلك أن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه رأى الناس يختلفون في قراءة المصحف ويجهل بعضهم بعضا، فركب حذيفة إلى أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه، فقال: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن تختلف مثل اختلاف اليهود والنصارى في كتابه. فجمع عثمان رضي الله عنه الصحابة وشاورهم في ذلك، وأمر زيد بن ثابت أن يكتب المصحف، فجعل مصحفا لأهل مصر، وجعل مصحفا
لأهل البصرة والكوفة، وجعل مصحفا لأهل مكة، وجعل مصحفا لأهل المدينة، وجعل مصحفا خاصا لنفسه، جعله الله في ميزان حسناته وتقبل منه هذا الجهد العظيم. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزلازل والمحن. اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، وأحي بلدك الميت. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. واقم الصلاة.